لما جيت اتبع قلت عنها شايلة همي، قلت دي بتجري في دمي، قلت يا ما حاجات كتير مش جديدة. لما جيت اكتب عن امي عجزة قدام القصيدة، شايلة سر كان زمان بيني وبينها حبل سر، انقطع يوم الولادة وانوصل حبل الوداد. في التعب كانت بتسأل، جه مؤنث جه مذكر، جه بيضحك جه مكشر، جه على الدنيا بسلامة. وقتها ما كنتش بفكر، كنت ببكي بتحضن بابتسامة. وقتها ما كنتش بفكر، ده الضمى جه من الضمى. لما جيت اكتب عن امي لقيتني بكتب عنها، لما جيت اكتب عن امي عجزه قدام الحروف، قام الالف زعق وقف، قال لي ما تفهم يا ولا، ده انا مشترك في اسم من لا شريك له، واول الاسم الالف واول الام الالف، ودي مش صدق. ربك بيخلق من العدم خلق الالم، واهلا على وهم انشلتني لحد ما بلغت الحلم. ويا ما بتدلع عليها، ويا ما بتمنى عليها، ويا ما حوطتني بجناحها، ويا ما دمعت في عينيها، ومن ايديا تاتا تاتا ورجلي داست على البلاطة، ودس عليها عجل زماننا وكانت بتحضني ببساطة. ولما بتعب كانت تطبطب، كانت تجيب لي الشوكولاتة. واما جت وقفت قصادي قالت لي انت امتدادي، انت نور عين اللي شبهي، انت دونا عن ولادي. وقتها انا كنت غاوي للغناوي، كنت اسيبها قاعده وانزل اترمي في حضن القهاوي. هي دي يا احلى عيشه، هاتلي نار على فحم شيشه، هاتلي طوبه. امي دي فاكراني تيشه، لا ده انا راجل بشنبي وما جال الحزن دقني، والزمان خد مني خانة، الدوا اللي عند أمي مش لاقيه في الأجزخانة. كل ليلة كنت برجع والدعاء صالب لي ضهري، والتعب فارق طريقي، والسنين بتقول لي اجري. في الزمن عمال بسابق بلتقي بحضن بفارق، زحمة الدنيا خدتني ما افتكرهاش الا لما بس الاقي الاكل حاجه. انتي فين مش عارفاكم، اقعدي جنبي تعالي اسمعي اخر المهازل. مره واحد حب ينجح قالوا عنه انه فاشل، مره واحد حب واحده بس سابها لانه عاطل قالوا عني اني شبهك، قالوا واخد شكل شعر ضعف نظرك والسنان البايظه منك. يا ما جرحوني يا امي وبدعاكي جت سليمه، هم لما يقولوا عني ابن امي دي شتيمه. كملي جميلك يا امي وبعد عمر طويل قوي، روحي للرحمن قولي له ابني بيحبني قوي. يا ما زعلني وسامحتي، يا ما زعقلي وكان يكفيني بس اشم ريحتي، كان بينسى يقول لي شكرا وانا بديه من حياتي. بس انا وانت اللي عالم كنت بدعي له يوماتي، ربنا يهديه يسامحه، كان كتير يصعب عليا لما اشوف في عيونه جرحه. مهما يعمل لسه
ابني اللي كان في اللفه خايف، مهما ينطق لسه سمعه ماما من اصغر شفايف. كملي جميلك يا امي وروحي للرحمن قولي له هو ابني انت دادي، هو نور عيني اللي شبهي، واما جيت اكتب عن امي برضو كله كلامي عادي. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته.